شكرا على الإبلاغ. سيتم حجب هذه الصورة تلقائيا عندما يتم الإبلاغ عنها من طرف عدة أشخاص. كريستيانو رونالدو يحط الرحال في الرياض بعد انضمامه إلى النصر السعودي. ريوترز. وصل النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو إلى العاصمة السعودية الرياض مساء الاثنين بعد انضمامه رسميا إلى نادي النصر في صفقة تاريخية. وذكرت وسائل إعلام سعودية أن اللاعب البالغ من العمر 37 عاما والفائز بجائزة الكرة الذهبية 5 مرات يقيم في أحد الفنادق الفاخرة مع مرافقيه. ونقلت وكالة الأنباء الفرنسية عن أحد المسؤولين قوله إن النجم البرتغالي استقدم معه فريقا كبيرا من المساعدين. وقد غادر رونالدو ناديه السابق مانشستر يونايتد في ظروف متوترة بعد تصريحات إعلامية نارية. وسيقدم لجمهور نادي النصر في 7 مساء بملعب مارسول بارك. كريستيانو رونالدو متحمس لبدء تجربته الجديدة مع النصر السعودي بعد الإعلان عن انتقاله إلى النصر. قال النجم البرتغالي 37 سنة إنه متلهف لخوض تجربة جديدة في دور كرة قدم جديد في دولة مختلفة. وأضاف رونالدو أنا محظوظ لأني فزت بكل ما كنت أرغب في الفوز به في كرة القدم الأوروبية. وأشعر أن هذه هي اللحظة المناسبة لأبدأ في نقل خبراتي إلى آسيا. وكانت جولة رونالدو الدولية الأخيرة مع منتخب بلاده في نهائيات كأس العالم بقطر، حيث ظفر غريمه ليونيل ميسي بالكأس مع منتخب الأرجنتين. وتعد صفقة رونالدو التي تمتد إلى يونيو حزيران 2025 واحدة من مجموعة من الصفقات الرياضية الكبرى التي أبرمتها السعودية في سباق السيارات فورمولا 1 والملاكمة والجولف. كما اشترت نادي نيوكاسل الإنجليزي كريستيانو رونالدو. لماذا هاجمه محبوه بعد تعاقده مع نادي النصر السعودي؟ ويصف منتقدو السعودية هذه الصفقات بأنها محاولة لتبييض صورة المملكة وتشتيت انتباه الناس عن سجل البلاد في مجال حقوق الإنسان. ويتوقع نادي النصر امتلاء مدرجات الملعب بمناسبة تقديم رونالدو للجمهور. ووصف نادي النصر الفائز بالدوري السعودي 9 مرات تعاقده مع رونالدو بأنه أكثر من تاريخي، وأنه سيلهم أندية أخرى في الدوري والبلاد برمتها. وتعهد وزير الرياضة السعودي عبد العزيز بن تركي الفيصلي في تغريدة بدعم بقية أنديتنا في إبرام صفقات نوعية مع نجوم عالميين قريبا. وقد فسخ مانشستر يونايتد عقده مع رونالدو خلال نهائيات كأس العالم بعد حوار صحفي ناري قال فيه إنه يشعر بتعرضه للخيانة من قبل النادي، وإنه لا يحترم المدرب إيريك تان هاغ. كريستيانو رونالدو تعرضت للخيانة من مانشستر يونايتد. كان المهاجم البرتغالي لسنوات طويلة واحدا من أغلى لاعبي كرة القديم أجرا في العالم، إذ يعتقد أنه كان يتقاضى 33 مليون يورو في يوفنتوس قبل أن يوافق على خفض راتبه للانضمام إلى مانشستر يونايتد. وفاز رونالدو بدوري أبطال أوروبا 5 مرات مع ريال مدريد، وبالدوري في إسبانيا، وفي إيطاليا مع يوفنتوس، وفي إنجلترا مع مانشستر يونايتد. وهو هداف دوري أبطال أوروبا وهداف
منتخب بلاده، الذي فاز معه بكأس أوروبا في عام 2016 وأصبح في قطر أول لاعب يسجل في 5 دورات من كأس العالم، بعد ضربة جزاء سجلها في مرمى غانا في مرحلة المجموعات. انظر هنا لقراءة الخبر من مصدره.